السلام عليكم شباب، اريد اعرف هذا فحل لو نثية. دخت بيه. هسه هاي طيرة، هاي الطيرة مبينة ناعمة، بس هاي ما ادري طيرة فحل. هن زوجات ومبيضات. قبل 10 ايام انا كاسر 4 بيضات. اول امس لقيتهن مبيضات بيضة واحدة، اليوم جيت لقيت 3 بيضات، وبعد احتمالي بيضة الرابعة. يعني معقولة الطيرة تبيض 4 بيضات؟ لو هاي طيرة والله ما متأكد. اللي يعرف يجاوبني، يكون ممنون منكم. هاي ما ادري فحل طيرة. وشلون لا اريد اعرف، اريد اعرف هذا فحل لو طيرة. هذا فيديو سريع بس مجرد اريد اعرفهن. هسه ضخامته ونصبته فحل، بس ليش يبيضن 4 بيضات ما ادري. يلا شباب اللي يعرف يجاوبني. تحياتي لكم، مع السلامة.